الشخص والهوية. نشوفوا الموقف ديال جون لوك، شنو قال جون لوك في الشخص والهوية. يشوف جون لوك بلي الإدراك الحسي هو الأساس باش نوصلوا للحقيقة ديال الشخص، يعني بغينا نعرفوا حقيقة الشخص يعني خصنا نعتمدوا الإدراك الحسي باش نعرفوا الهوية ديال الشخص. والهوية ديال الشخص كتأسس على قاعدة الشعور، يعني أن هوية الشخص كتأسس على الشعور، على القاعدة ديال الشعور. ولكن شوبنهاور كيقول لك باللي الهوية ديال الشخص كتأسس على الإرادة، ماشي على شي حاجة واحدة أخرى. والاختلاف بين الناس كيرجع للاختلاف في الإرادات ديالهم. يعني هاد شوبنهاور كيجاوب باللي الإرادة هي السبب، هي اللي كتحدد هوية الشخص، ماشي كما قال جون لوك اللي قال لك أن الإدراك الحسي. لا. أنهيدريد الحمض تحتوي.